عسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نعطيكم 5 نصائح باش تقدوا السي في نتاعكم. Let's get started. قبل ما نبداو الفيديو باش نعمل ديسكليمر صغير باش نقول لكم راهي هذه ماهيش خدمتي لي سي في وكل، مي جو مي بيرمي باش نعطيكم نصائح على خاطر سبق وشكروا لي سي في نتاعي، مش على خاطر ليكسبيريونس مي بلوتو ستركتور نتاع السي في وكيفاش هو معمول هي اللي عجبتهم. دونك لي ريغل اللي فيكسيتهم روحي باش نعمل السي في اليوم باش نعطيهم لكم ونبارطاجيهم معاكم، بيتيتر يزيد انتوما يعاونوك ويزيدوا حظوظكم باش ديكروشيو ان اونتروتيان. على خاطر اوكي انا عملت دي فيديو قبل نحكي لكم على كيفاش تحضروا ان اونتروتيان، كيفاش تقدم روحك وكل، مي يفو لافوار ديجا لونتروتيان خاطر دي فوا تبعت السي في وما عندكش اجابه. دونك جو بونس كو سا بو ايتر انتريسون انك ديجا نبداو بالمرحله الاولى نحضروا السي في نتاعنا ومن بعد تشوفوا بيتيتر لي فيديو الاخرين يزيدوا يعاونوكم باش تزيدوا حظوظكم باش ديكروشيو لو جوب دو فو ريف. اول نصيحه نجم نعطيها لكم انه السي في ما يلزمش يكون تري سوفيستيكي، على خاطر سبق وشفت دي سي في جون مثلا نعرفش يعمل لك ليكسبيريونس اون فورم دو سيركل، اصلا صعيب باش تقراه وكل. معناها ديت فو اللي الريكروتور يلزمو يقرا السي في نتاعكم فيرتيكالمون، على خاطر وقت اللي يقرا لي سي في ماهوش باش يقراهم دون لي ديتاي، سورتو وقت اللي باش يسيليكسيوني دي كانديدا باش يعديو لونتروتيان. وقت اللي كنت نقرا في الفاك البروف نتاعنا قالت لنا يبرون دي فوا موان دو 1 مينوت بار سي في باش يقراه. دونك انت اقرا حسابك في الحاجه هذه. السي في نتاعك ما يلزموش يكون كومبليكي، ما يلزمش زاده لي بارتي يكونوا مفرقين، لازم يكونوا تحت بعضهم تنجم تقراه فيت في. دونك السي في نتاعك في الفيزوال نتاعو لازم يكون سامبل مش سوفيستيكي ماهوش كومبليكي، لازم يكون ارغونوميك يعني مزيان يجلب الانتباه سون فير ترو. معناها ما يلزمش زيد اكل الوان برشا ولا لا، خاطر سا ريست ان ميليو بروفيسيونيل مانيش في قوس قزح احنا ولا لي بيزونورس، مي يكون حاجه برو ومزيانه ونظيفه. كما قلت لكم يكون سامبل مي اوريجينال على فوا. لوريجيناليتي تكون مثلا في لي كولور، في لي شوا نتاع لي كولور، في الديسبوزيسيون مثلا لي كوردوني، لازم يكون لو بلو كلير بوسيبل بالنسبه للريكروتور. النصيحه الثانيه باش نعطيها لكم اللي هي عملت ديبا مره ما نعرفش وقتها في جروب هبط اون فيديو وقتها نحكي على لي زونتروتيان وجبت على الفازه هذه نتاع السي في. دونك بالنسبه ليا انا وننصحكم على الاخر انكم تطبقوها النصيحه هذه، ان سي في ايغال une page ou une feuille maximum, pas plus. Peu importe إذا كانك عندك برشا اكسبيريونس ولا ما عندكش اكسبيريونس، ما تفوتش اون باج نتاع ان سي في، على خاطر كيما قلت لكم اول حاجه لازم يكون ساهل للريكروتور باش يقراه، مش باش يقعد هو قصه ولا ان رومان باش يقعد يورق ويقرا وكل. دونك سهل على الريكروتور نتاعك. وزيد ثاني حاجه لازمك تحط لي زيكسبيريونس اللي يزيدوك في البوست اللي انت تطمح له. حط لي زيكسبيريونس اللي تحسهم يضيفولك وعندهم دو لا فالور اجوتي للبوست هذايا، ومن بعد تجرب انت وقت اللي تجي تعدي لونتروتيان تجيب معاك بوتيتر ان سي في بلو ديتايي للاكسبيريونس نتاعك، والا في الديسكور نتاعك تنجم تحكيهم. واذا كان الريكروتور يحس لو بوزوان باش يسالك على اون اكسبيريونس ما حطيتيهاش انت في السي في وحكيت عليها، تنكيت با راهو باش يسالك، مش باش يحشم منك وباز باش يسالوه لك السؤال. دونك فوالا. ترويزيام كونساي اللي هو مهم على الاخر هو الكور نتاع السي في. دونك سكي اكسبيريونس كيفاش باش تحطها. دونك اول حاجه كيما قلت لكم في البوان نيميرو 2 تحط لي زيكسبيريونس اللي يزيدوك في البوست اللي تطمح له. باش نعطيكم اكزومبل نتاع ان ديفلوبور عنده 3 اكسبيريونس مثلا جافا دوت نت و سي بلس بلس باغ اكزومبل، والريكروتور اللي بعث له سي في حاجته بان ديفلوبور جافا مثلا. حط الاكسبيريونس نتاع جافا ديتاييها بالكدا وتحكي عليها بالكدا وتحط اون فالور ليكسبيريونس هذه شنو هما لي بروبليم اللي تعرضت لهم، تنجم من بعد تحكي عليهم زاده. ماهيش اكسبريسيون اكري، تحط دي بوين باش هو كيما نقولوا تعمل له الكوريوزيتي نتاعو يولي يسالك. دونك تحط دي بوين امبورطون باش تنسيتي باش يسالك، باش انت من بعد كي تحكي عليهم توري فريمون قوتك كيفاش لقيت دي سوليوشن او بروبليم. دونك بور شاك بوست اوكوبي تحط لي ميسيون اللي عملتهم، لي تاش اللي عملتهم، لي بروبليم باغ اكزومبل اذا كان لقيت دي سوليوشن ولا حاجه تحطهم اون ليست معناها بلوس. حاجه اخرى بالنسبه للسي في لي فوت دورتوغراف راهم يتعداوش جمله ماسطين على الاخر، ودايوغ اون جينيرال في الميليو بروفيسيونيل لي فوت دورتوغراف سا في تاش، سورتو اذا كنتم تبوستوليو على خدمه لبرا في فرنسا مثلا. سينون فما ان سيت نحطو لكم في البار دانفو يعني يتشيك لي فوت دورتوغراف ويصلحوا لكم. ابري ماهوش سور 100%، معناها يفو ميو زاده انت تكون عندك دي باز شويه، والا حاول يعاونك شكون معناها يصلح لك السي في نتاعك. نحطو لكم في البار دانفو السيت
السيت هذايا اون ليني، هو كان صدقني ربي اسمه ليفيرسو، مي نحط لكم كل شيء في البار دانفو. رابع كونساي اللي هو ترادوير لو سي في. باغ اكزومبل اذا كان باش تبوستولي في كندا، في بلاصه اخرى، في لي ايتازوني، والا في انتربريز باغ اكزومبل في تونس، مي تحسوها تستعمل لونجلي اكثر من الفرنسي، نيزيتي با ا ترادوير فوتر سي في. لازم يكون بلوس هذاك ليك انت. دايوغ جو كونساي اوسي دو ترادوير لي بروفيل لينكدين نتاعكم. فما فازه اذا كان ريكروتور من لي ايتازوني تشيكي البروفيل نتاعك، يعملوا له ريديريكسيون ديريكتومون على البروفيل نتاعك اونجلي. كان لقيت ان توتو الفازه هذه تنحط لكم في البار دانفو كيفاش تعمل تراديكسيون للبروفيل لينكدين نتاعك، تنحط لكم في البار دانفو. ديما تشيكيو راهو البار دانفو، ديما نحط لكم كل شيء. خامس كونساي واللي هو اهم كونساي، اتر اونيت. كتبلعيت هذاك اللي في السي في راهو يظهر طول، طلق على خاصه اذا كانت مازال كي خرجت من الفاك وتبدا تفلم وتعمل درا قداش من باج السي في راهي مشلقه على الاخر. حط في مخك اي حاجه حطيتها في السي في سوسيبتيبل انه يسالك عليها. وريت باغ اكزومبل انت نقولوا في السي في نتاعك كذبت كاين 5%، باغ اكزومبل ريت كي يسالك على كل 5% وتجاوب بالغلط، الكريديبيليتي نتاعك كلها طاحت في الماء. حتى كان الاخر صحيح وبالحق عملت في زيكسبيريونس هذوك الكل، ديك يحس ولا يشم هكا ريحه الكذب في الديسكور نتاعك، سي بون تقول هذا ان باراتينور وزيد معناها ما نجمش نعمل عليه وكذا وكذا وكذا. ديجا نحب نعمل لكم فيديو على لي كيسيون بياج اللي يسالهم لك الريكروتور في ان انتروتيان، نحاول نعملها لكم زاده. اذا كان سالك الريكروتور على حاجه انت ما تعرفيش، راهو سي با غراف اذا كان تقول راني ما نعرفنيش الحاجه هذه، سا بو اريفي، راهو ما تنجمش تعرف الدنيا كل، مي كيفاش تنجم تقلبها الحكايه باش تولي اتون افونتاج، خاطر ما نعرفهاش مي البوست يحتاج لها الفازه هذه، معناها انا بوتيتر مانيش لو بروفيل اديكوا للبوست نتاعي. مي شنو تزيد باش انت تخرج الحكايه هذه اتون افونتاج؟ انك تقول راني نجم نتعلم، مي راني نجم نعمل غوشيرش. لازم تلقى منفذ باش تخرج من السيتوياسيون هذه. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجايه. بالطبيعه اذا كان عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب، وما تنسيوش باش تعملوا كنقوز باش هكاك تقعدوا ديما نوتيفي بالحاجات اللي نهبطهم، سورتو ساعات نهبط دي بوست وكل. واذا كنتم زاده ماكمش تتابعوا فيا على الباج فيسبوك على الانستغرام، نحطهم لكم لهنا، نيزيتي با مره نحاول نبارطاجي معاكم حاجات دو كوتيديان. وهنا توا ما بقى لي كان نقول لكم ciao.